سلام، كنتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم معايا في ويد هند ويلبين، وغادي نصوب جوج ديال snacks بدون غلوتين. بقاو معايا حتى الاخير. فغادي نبدا ب cupcakes مصوبين بالشوفان منسمين بالحامض، وكذلك حريشات بالذره والجوز الهند ومنسمين بالحامض كذلك. فبقاو معايا حتى الاخير باش تشوفوا طريقه التحضير والمقادير. غادي نبداو ب les cupcakes اللي الصراحة تيجيو رائعين وهشاش بزاف ولذاذ. بالنسبة للناس اللي عندهم حساسية ديال الجلوتين، هنايا خلطت بين جوج ديال الدقيقات. ف بالطبع هاد القياسات اللي غنعطيكم ممكن تعوضوا بها اي نوع ديال الدقيق نتوما بغيتو. فغادي نبداو على بركة الله. غادي ناخذ اناء، غادي نحط فيه جوج ديال البيضات، 80 غرام ديال السكر. هنايا مستعملة سكر جوز الهند، استعملوا السكر اللي نتوما كديروه. غادي نضيف نص كاس ديال زيت العود، شوية الملح. غادي نسم بالحامض والقشور د الحامض، العصير ديال نصف ليمونه اولا حامضه، غنزيد عليها الماء. غادي نخلط كل شيء، ومن بعد غادي نضيف المقادير الجافه اللي هما كما قلت لكم الشوفان تنطحنوه باش يرجع ليا powder، ومن بعد غادي نضيف اللوز powder. الا ما عندكمش او لا عندكم شي نوع اخر ديال الدقيق نتوما كتفضلوه، فممكن تعوضوا نفس الكمية. فهنا خديت 125 غرام ديال دقيق الشوفان معاها 100 غرام ديال اللوز powder، فانتم استعملوا الدقيقات اللي نتوما متوفرة عندكم. غادي نضيف شوية ال poppy seeds وخميره الحلويات، وغادي نطيبهم في فرن مسخن على درجه حرارة 180. كيجيو رائعين، كيجيو لذاذ بزاف، كنتمنى انكم تجربوهم. بالنسبة الحرشات، حرشات ديال الذرة وجوز الهند، الصراحة هادو كنديرهم بكمية كبيرة وكنحطهم في الثلاجة، تنبقى ناخذهم كل نهار مع كويس داتاي في السناك، لذاذ بزاف. donc غادي ناخذ هنا 250 غرام ديال سميده الذرة، كنستعمل هنا البولينتا. غادي ناخذ جوج معالق كبار ديال الكوك اولا الجوز الهند مبشور، دقيق إلان 4 المعالق كبار، جوج معالق كبار ديال السكر، زيت البلدية باش غنسمد هادشي كامل. ومن بعد غادي نضيف ربع معلقه ديال البيكربونات وفصودا. هنا حاولوا ما تستعملوش خميره الحلويات من الاحسن، وديروا فقط البيكربونات وفصودا. من بعد غادي نضيف الماء الكافي. بالنسبة ليا كنديرهم شوية الماء زايد وكنخليهم شي شوية يرتاحوا واحد 5 دقائق قبل ما نطيبهم. غادي ناخذ هذا القالب، تعطيوه نتوما الحجم اللي بغيتو والشكل اللي بغيتو. كنفرش ليه شوية ديال السميده ديال بولينتا ديال الذرة، ومن بعد كنحط الخليط ديالي. وهادو هما الحرشات ديالنا les cupcakes حتى هما. الا جربتوا اي وصفه ما تنساوش تبعتوا لي بالصور ديالها، ما تنساوش بارطاجيو la vidéo. تهلاو في صحتكم، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. خليتكم على خير، السلام عليكم.